نظم فريق العدالة والتنمية بمجلس النواب صباح اليوم بالبرلمان لقاء دراسيا حول إصلاح الميثاق والمراكز الجهوية للاستثمار، وذلك بهدف الدفع بمسلسل التنمية والرفع من معدلات التشغيل والتنافسية، وكذا استعراض الملامح الكبرى والإشكالات الأساسية التي يعاني منها القطاع والوقوف عند ملامح الإصلاح. كانت مناسبة للحديث على الورش ديال الإصلاح ديال المراكز الجهوية بناء على التعليمات الملكية السامية لرئيس مجلس أعلى الحسابات ورئيس الحكومة من أجل إعداد مقتضيات قانونية تحسن وتجود الأداء ديال المراكز الجهوية للاستثمار. إذن هذه المقومات كلها كتحتم علينا أن نصلحوا بشكل عميق هذه المراكز الجهوية للاستثمار. للأسف كما قلنا كنوجدوا ما كاينش واحد التناغم بين التوجه الحكومي والايقاع باش كيشتغلوا هاد الناس هذا، لان دابا الان خص الانسان يتخلى على كل ما هو يتعلق بالابتزاز والرشوه والفساد بشكل عام، والتوجه بنفس نفس وطني، نفس ديمقراطي، ويكون التحدي انه مواجهه المنافسه الخارجيه. المتدخلون في هذا اللقاء الذي يأتي تزامنا مع انطلاق إصلاح المراكز الجهوية للاستثمار هو بالموازاة مع اعتزام الحكومة تقديم ميثاق جديد للاستثمار، أكدوا على أن إنعاش الاستثمار وتحفيز القطاع الخاص يعتبران من التوجهات الاستراتيجية الكبرى للمغرب الذي دخل منذ سنوات في سيرورة تنموية ذات بعد استراتيجي. كاين انتظارات عالية من المشاريع القوانين اللي مقبلة على الإحالة ديالها للبرلمان، لذلك احنا استطبقناه بهذا اليوم الدراسي نوجدوا راسنا، لأن كاين يعني معطيات كثيرة في هذا المجال. كاين رهان على إخراج ميثاق جديد يحل مجموعة من الإشكالات. الميثاق الحالي متجاوز. أهم عملية وأهم محفز للاستثمار هو الاستقرار اللي خاص يشعر به المستثمر، سواء كان أجنبيا أو وطنيا. خصو يحس بأنه كاين استقرار، خصو يحس بأنه كاين عدالة جبائية. اللقاء اختتم بجملة من التوصيات أكدت أغلبها على ضرورة فتح نقاش واسع حول الولوج العادل للاستثمار العمومي وضرورة تضمين ميثاق الاستثمار لإجراءات واضحة تضمن عدالة توزيع الاستثمار العمومي بين الجهات لتقليص الفوارق والتفاوتات المجالية.